أغرب طقوس دفن الموتى في العالم. تعامل الناس مع دفن الموتى بطرق مختلفة، ولكن لكل ثقافة طقوس جنازية خاصة بها تتحكم بها المعتقدات السائدة والعادات والتقاليد التي تحكم الشعوب المختلفة. في هذا الفيديو سنتعرف على أكثر الطقوس غرابة لدفن الموتى. أهلا ومرحبا بكم متابعي قناة فلاش تيوب الأعزاء. قبل أن نبدأ لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم منا كل ما هو جديد. حتى اليوم يتم التعامل مع الموتى بطرق مختلفة، وعلى الرغم من أن الطريقة الشائعة هي دفن الميت أو حرقه في ثقافات أخرى، إلا أنك ستجد طرق عجيبة نابعة من اختلاف المعتقدات والثقافات للجنائز ودفن الموتى. بعض هذه الطقوس لم تعد قائمة، لكن البعض الآخر لا يزال ساريا حتى اليوم. طقوس ساتي الهندية، عادة هندية في الجنائز تعرف باسم ساتي وتعني حرق الزوجة. هذه العادة القديمة انتشرت في العصور القديمة في أجزاء عديدة من الهند، وعلى الرغم من خطرها إلا أن العديد من القبائل الهندية لا تزال تمارس هذه العادة بسرية مطلقة ضد رغبة الضحية. بعد وفاة الزوج كانت هناك طقوس جنازية خاصة تمارس على زوجته كذلك، وذلك من خلال حرقها حية أو أن تجلد الضحية نفسها حتى الموت. كما أن هناك أشكال أخرى من الطقوس المريعة، كأن يتم دفن الزوجة حية أو إغراقها وهي على قيد الحياة. بتر الإصبع في غينيا، قبيلة داني الغينية لديها عادة غريبة عند دفن الموتى، وهي بتر إصبعهم تعبيرا عن حزنهم الشديد على وفاة الميت. وعلى الرغم من غرابة هذه العادة لكنها لم تكن مميتة إلا أن تسببت بعدوى. وقبيلة داني هي إحدى القبائل التي كانت مختفية، لكن تم الوصول إليها خلال القرن العشرين، وأصبحت معروفة اليوم بفضل السياحة. التقليد الذي تم حظره اليوم في غينيا الجديدة يتم عبر قيام أقارب المتوفي بقطع جزء من أصبعهم وحرقه ووضع الرماد جانبا في مكان الذكرى. حتى الأطفال من الإناث كان يتم تطبيق الأمر عليهن. الدفن المعلق، شعب بو الذي كان يعيش في الصين القديمة كان معتادا على تعليق توابيت أمواته وإخفائها في مناطق محفوفة بالمخاطر. هذه التوابيت تم العثور عليها خلال حملات استكشافية لتاريخ حضارة بو، وتعتبر دليلا ملموسا على طبيعة شعب بو الخاصة التي عاشوا وماتوا بها. لم يعرف الكثير من حضارة بو الصينية، وذلك لقلة المدونات والمخطوطات التي تعود لهم، وعثر على التوابيت المعلقة في شكوك بالمنحدرات أو في كهوف التلال المرتفعة التي يصعب الوصول إليها. واقترح الباحثون أن تعليق التوابيت بهذا الشكل ربما يرتبط بأسباب دينية، كأن يكون الميت قريبا من السماء، أو لإخفائها عن أيدي لصوص الجثث، أو ربما لتظل محمية من الأعداء. طقوس الموت الأسترالية القديمة، تمتاز القبائل الأسترالية القديمة أنها متنوعة، ولكل منها عاداته وثقافته الخاصة التي تختلف عن الآخرين. على سبيل المثال، كانت إحدى القبائل تقوم بطبخ جثث الموتى ثم جمع سوائل الجسم ودهن جلد الشباب بهذه السوائل اعتقادا أنها تكسبهم القوة. قبيلة أسترالية أخرى كانوا يأخذون جماجم الأموات ويحولونها إلى آنية للشرب على المدى الطويل لتظل ذكرى الميت. وثقافة أسترالية أخرى كانت تقوم بتجفيف جثث الموتى بالشمس ثم وضعها في فجوة بشجرة برية لتبقى على اتصال بالعالم الروحي من خلال الطبيعة. طقوس دفن الموتى الغريبة في المكسيك، لعل أكثر ما تشتهر به المكسيك هو تعدد ثقافتها الممزوجة بالكاثوليكية الرومانية، ما يعني أن طريقة التعامل مع الموتى لم تتم بحزن أو أسى، إنما عبر احتفالات صاخبة مليئة بالألوان، ويعرف ذلك باحتفالات يوم الموتى. خلال هذا الاحتفال يرتدي المشاركون أزياء مرعبة ويستعملون الجماجم والعظام كحلي وأدوات للزينة. أضف إلى ذلك أن الحداد ثقافة مذمومة في المكسيك. قبائل مكسيكية عديدة مثل الأزتيك وتوليتيك تعتبر أن الحداد سلوكا غير محترم، وينظر للموت فيها على أنها خطوة أولى في رحلة طويلة. تقديم الجثث للطيور، يقوم البوذيون بتقطيع الجسد إلى قطع وتركها على دلة كبيرة لتتغذى عليها الطيور، ويعتقدون أن هذا عمل خير ورحمة للميت. ما هي أغرب الطقوس التي سمعت عنها؟ شارك رأيك في التعليقات. وفي نهاية المقطع ندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم منا كل جديد، ودمتم في أمان الله.